بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة من بركة واشتركوا. الحلقة ديالنا اليوم حلقة مفيده. غتشوفوا واحد العالم ما كنتوش عارفينه ربما، او بعض الناس ما عارفينه شيء. عارفينه الناس ديال الدرك وعارفين الناس ديال الامن اللي عايشين فيه، والمؤسسات الامنية عارفه هذا الشيء هذا. وهذا الشيء في العالم كامل، للاسف، في العالم كامل، كيفاش تيتعامل الشرطي مع البزنس، مع اللي تيبيع المخدرات، كيفاش تيتعامل الدركي مع اللي تيتعامل المخدرات، كيفاش تيتعامل الناس ديال المؤسسات الامنية مع الناس ديال المخدرات. انا ما تنقول شيء، دوك المخدرات القوية ودوك اللي تيديو الكاميونات وتيديو الكاميونات ديال الحشيش وداك الشيء، هذوك تيوليو مع العصابه، تا هما تيوليو مع العصابه. تيكون مع المخزن، تيولي يتعامل مع دوك، تيولي تا هو عنصر من ديك العصابه. انا تنهضر على بعض البزناسه، بعض الناس اللي تيبيعوا الخمور في الاحياء وتيبيعوا المخدرات داخل الاحياء. والمخدرات اللي عشنا فيهم حنا في وقتنا، الخمور هو الخمر الاحمر اللي كنا نعرفوه، والجيعه البيره اللي كان تيبيعوا، والمخدر اللي كنا نعرفوه هو الكيف، هو الحشيش. كناش نعرفوا حنايا. من بعد بدا القرقوبي، من بعد بدا هذا الهم الكحل اللي كاين دابا. خصكم تعرفوا بانه تنقول انا لما puisque عندنا الحانات، les bars كاينين تيبيعوا الشراب، لما تيتسدوا هاد les bars في 12 الليل او في 3 الصباح حسب les discothèques و les bars، المراقص والحانات، كاين بعض الناس يبقاو في حاله باغيين مازال يشربوا، ولكن les bars تسدوا، تيبغيو مازال يشربوا، او تيكون مقصرين شي جلسه وخصهم يشرب في الليل، او شي واحد تترشق عليه تيبغي يشرب في الليل. الوقت اللي ما تيبقاش الشراب يتباع لا في الحانات ولا في les dépôts الشراب ولا داكشي، تيمشيو هاد الناس تيمشيو يقلبوا على الشراب عند شي وحدين تيبيعوا الخمور بدون رخصه. الخمور بدون رخصه اللي تنسميوهم القرابه، اللي تيسميوهم السكيريه، تيسميوهم قراب جهنم، اي دوك اللي تيبيعوا الشراب في ديورهم بدون رخصه. وهذا الشيء كما تنقولها وتنعاود نقولها في العالم اجمع، في العالم كله، اش نقولوا حنا في المغرب، في العالم كله. ولكن هاد الناس تيعاقب عليهم القانون حيت تيبيعوا الشراب بدون رخصه، وتيطلق عليهم القبض وتيتقدموا للمحكمه. وكل مدينة فيها جوج، ثلاثه، اربعه، ما كاين شيء بزاف. الحمد لله اليوم قلالوا لواحد الحد، تقريبا ما بقاو شيء. كما تنشوف انا في المدينة عندنا هنايا، في المدينة اللي عايش فيها انا، ما بقاو شيء، ما بقاو شيء. سولت، ما بقاو شيء. حنا كيفاش كانوا عندنا موجودين في ذاك الوقت فاش كنا حنا، انا كنت في الشرطة القضائيه، كيفاش كانوا موجودين، كيفاش كنا تنتعاملوا مع هاد الناس هادو. هاد الناس كنا تعرفوا واحد، كانوا بعدا هما معروفين، معروفين. هاد القرابة هادو تيبيعوا الشراب في الليل معروفين، فلان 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 فلان، معروفين. ثانيا كانوا اللي تيبيعوا الكيف، وانا تنهضر على الكيف، تيبيعوا المشامم ديال الكيف، اي مشموم ديال الكيف. ما معنى مشموم ديال الكيف؟ انا خصني نوريكم كل شيء، تنبغي نوريكم كل شيء، تنبغي الناس يعرفوا كل شيء. الكيف تيبيعوه وتيبيعوه بهذه الطريقة هذه، اي تيشدوا الكيف، واحد الربطه ديال الكيف بحال النعناع، تيخشيوها هنا، تيسدوا عليها، تتسمى هذه مشموم ديال الكيف. كانوا تيبيعوا الكيف في الديور او في الباب وادي او في البرارك، في الاحياء المهمشه وكذا، تيكون واحد تيبيع الكيف. حنا كنا في الشرطة القضائية كيفاش تنتعاملوا معاهم؟ كل مرة تنطيحوا واحد. كنا بعض المرات تنشدو شي واحد عنده الشراب في الليل او شي واحد سكران، والسؤال اللي تنسولوه، وهذا السؤال اللي كان معتاد في المحاضر ديال الضابطه القضائية وباقي: منين شريتي الشراب؟ كاين اللي تيقول لك انا شربت في البار، كاين اللي تيقول لك انا شريته من ال dépôt، كاين اللي تيقول انا شريته من عند قراب في الليل. ولكن لا هذا ولا ذاك، كما هو معروف وهو مسطر في المسطره القضائيه، كنا تنجيبو مول البار وتنصنتو لمول البار وتنقول مول البار هذا قال لك شرب الشراب عندك انت، وتنقدمو مول البار للمحكمه. وكنا تنجيبو مول dépôt الشراب اللي تيبيع بالجملة. وتنجيبو تنقول هذا اشترى من عندك، وتنقدموه للمحكمه. وكنا تنشدو ذاك الكراب اللي تيبيع الشراب، كنا تندخلوا عليه وتندو الحيازه، تندو ليه الشراب كامل وتنقدموه للمحكمه. او الى هذا السيد هذا الكراب ما تشد شيء، تندو عليه مذكره بحث، وكاين اللي تتبقى عليه المذكرة الاولى والثانية والثالثه، تيطيحوا، تنجيبوه وتنقدموه كاع ديك les recherches اللي كانوا عنده. فعلا هذا العمل هذا فيما يخص القرابة اللي تيبيعوا الشراب بدون الرخصة في الليل، تيتشدوا وتتقدموا المحكمه، كانت معقوله، معقوله، لان ما غيقلب على الشراب من بعد 12 الليل غير اللي ناوي شي مصيبه. اما اللي مبلي بالشراب ومشى للبار وشرب الشراب وخرج مع 6 العشية ولا مع 8 وحتى مع 10 اللي مشى بحالته للدار، ماشي مشكل. ولكن المصيبة فين كنا تلقاوها؟ في كان الضرب والجرح، في كان القتل، في كان المصائب تيوقعوا، هما دوك اللي تيشريو من عند القرابه، لان تيشريو في واحد الوقت متاخر من الليل، اللي 2 الليل و3 الصباح و4 الصباح، وعاد تيزيدوا فيه بالشرابات، ومن تيشربوا تيشعلوا، تيديروا اللي بغاو. ثانيا، داك الشراب كنا تنعرفوا حنا هادوك، كاين شي قرابة تيبيعوا الشراب، كانوا تيخلطوه، خلطوه بالماحيه، يخلطوه بهذا، يزيدوا فيه l'alcool ديال الكذا. كانوا تيصنعوه شي وحدين، كانوا تيصنعوه شي شراب قاتل، كانوا تيصاوبوه تيعطيوه، وكنا حنا حاطين عليهم، وكنا اللي تنشدوه تنقدموه. نعم، اليوم ملي تنشوف بان المحكمة بقات تتساهل ماشي مع القرابة اللي تيبيعوا الشراب، ولكن مع موالين les bars، لان واحد تيمشي تيقول لك انا شريت الشراب من هذا البار، والبار تتبيع الشراب ومرخص لها باش تبيع الشراب للناس. الا كان هذا السيد شرب في البار وخرج سكران من البار، البلاصة اللي مرخصه، وقال انا شريت من ديك البار، علاش حنا كل ساعة غنمشيو نجيبو داك مول البار؟ الا كنا غادي نمنعوا عليه، صافي نحيدوا ليه الرخصه. ولا كل مرة فين شربتي انت في البار؟ راه مول البار، تيمشي يخلص غرامه. فين شربتي انت في البار؟ راه مول البار. انا تنقول هذاك القراب اللي تيبيع الشراب اللي بدون رخصه، لما يقول لك شريت من عنده ديتي، واخا، ولكن هذا راه مرخص، هذا راه فندق، اوتيل، اوتيل كاع، اوتيل فيه بار، ويقول لك شربت في l'hôtel اللي فيه البار 5 étoiles ولا 4 étoiles، نمشيو حنا كل ساعه: اجي يا سيدي، انتم شربتوا؟ هذا السيد الاخر تيقول لا لا، ما شربش عندنا. لا، تيمشيو للمحكمه، تيقول لي شي قاضي اللي ما تيكونش تيجتهد شويه، تيقول ليه ما واش انت ما عرفتش بانه ممنوع تبيع الخمر للمسلمين؟ لا، هذا تخربيق، هذا التخربيق، تبيع الخمر للمسلمين. تعطي الرخصة باش يتباع الخمر في les bars وتتباع في les hôtels بحال العالم كامل، ونبقاو نسول واحد بعتي الخمر للمسلمين، هذاك نقدو نقول لي بعتي الخمر بدون رخصه، هذا راه مرخص. وهذاك الشيء تيكون واحد النوع ديال الحيف. انا ما قابلش هذيك الفكرة هذيك. رخصتوا الحانات ورخصتوا اللوطيلات ورخصتوا لهم، اللي شرب وخرج في الزنقة ودار شي بساله، لان السكر راه خصنا تنعاقبوا السيد على السكر العلني، العلني، اي سكر وخرج في الشارع تيدير شي حاجه، كما كاين في واحد الفصل في الشرع، كما تيقولوا بعض الناس في الشرع، تيقول يمثل الخمر في العربده وتمثل العربده في المس بحرية الاخرين. يمثل الخمر في العربده، خصني كان سكران، ماشي غير سكران وصافي. لان كاين، كنا تنخدموا حنا في البوليس، وكنا مع بعض القضاة، بعض النواب ديال السيد وكيل الملك، اللي تنستشروا معاهم في قضايا ديك بحال هذه ديال الشراب وداك الشيء. تنقول سيدي شدينا واحد السيد سكران، تيقول لنا اش دار؟ معقولة شديتي سكران فيه الريحة في فمو كذا، اش دار؟ لان السكر بوحدو راه جينا نشوفوا غير معاقب عليه، ولكن السكر المقرون، السكر اللي معاه يكون علاني، غادي في الزنقة تيديرها، يقرب شي مراة، يقرب شي دري، يبقى يعاير، يدير شي حاجه، هذا سكر اللي خصو يمشي عليه. اذا حنا انا تنقول ماشي تندافع على الناس ديال les bars ديال هذا، تنشوف غير القانون، غير القانون. عنده رخصه، شي واحد سكر وخرج، الا خرجوا برا، كاين حتى في الامارات السياك، ايه، الا سكر ومشى مقاد ما يكلم واحد، الا خرج من فندق ولا موطيل ولا من حانة ولا من كذا. ولكن الا سكر، وما عندهم غير في les hôtels الكبار، ولا سكر وتحرك في الزنقة تيديو. ولكن ماشي تيقولوا ورجعوا لوطيل نقول له علاش عطية الشراب ولا كذا ولا كذا، وتقول انا مرخص اخويا. انايا شنو انا باش لكم بعض النواب كانوا في المحكمه، كانوا على دراية والناس قادين عندهم الشجاعه، تقول لي سيدي واحد سكران، تيقول اش دار؟ قول لي اشنو دار؟ ولا شمينا فيه الريحه، اشنو دار يا صاحبي؟ حنا كنا هاد حنا نرجعوا دابا للموالي الكيف والبزناسه اللي كانوا تيبيعوا ديك الساعة في الدور بدون رخصه، كنا تقريبا تندير لهم النوبه. مرة تنضربوا فلان تندخلوه مشى للحبس، عاوتاني تندخلوا فلان تمشي كنت فلان وكل واحد كما قلت لكم نوبته. كاين اللي عيا دخل وخرج من الحبس، يا كاع يقول لك ما بقيتش نبيع انا، كاع طحنتوني انايا. اليوم الحمد لله هاد البزناسه الصغار، ما تهضرش على موالي الكينات ولا حشيش، تهضر على موالي الشراب. هاد القرابة الشراب كثار ولا موجود في كل بلاصة. هاد القرابة مابقاوش خدامين. كاين شي وحدين تيبيعوا الماحيه، تيصوبوها بالخميره وتيبيعوها لدوك الناس تيشربوا الماحيه، تيبيعوا لهم رابعه نص يترو وكذا، دير شي براكه في شي قنت ولا شي هذا مخبي، تا تيجيو يدوه البوليس. هذوك هما الماحيه تيبيعوا، هذوك الناس تيشريو الماحيه، دوك الناس تيشريو الماحيه كم تتعرفوهم، هما دوك اللي تلقاهم في الجرده تيجلسوا في الجرده ديالك تشوفهم اينا يو يو، ما كاين اللي يديهم، لا بوليس يديهم ولا ناس يخافوا منهم ولا مساكن مساكن. الله يحسن العوان، هما ما تيديروا والو، تيدابزوا بعضياتهم. هذوك الناس تيدابزوا بعضياتهم، تتلقاو راهم تيشربوا، وحتى شي واحد فيهم بغى ينوض غا بغى ينوض تتلقاه تينوض وتيطيح ثلاثة المرات، تيعاود ينوض وتيطلع، والاخر يقول لي هذا صاحبي، هذا صاحبي، ماك سكرتي ولا ما سكرتش؟ انا اسمح لي ما سكرتش، ونوض صاحبي. ولا تلقاه تينوض تيعاود يطيح عليه مهنيته. راك تنشوفوهم بعض المرات. واحد الناس خبيت لي وحدين حدا ال marché central في الليل، اش قلت لي انا بعض المرات ما تيكون عندي شغل تنبغي نخربق، تخبيت لوحدين كاين واحد الشجرة كبيرة وما جالسين حداها شي خمسة، وانا تخبيت لهم من اللور وجيت حدا الشجرة بغيت نسمع هذيك الهضرة تيهضروا بعضياتهم. وكانوا وصلوا، كان الليل، وصلوا لذاك الحد ديال الماحيه ديك، شربوا ديك الماحيه ديال الخميره. الله يستمسك بها تقتلهم، هي اللي تتعميهم. الله يحسن عوانهم، الله يعفو عليهم. وبديت تنصنت لهم شنو تيقولوا، وهما شي خمسة وناس لهم واحد جوج كلاب، وسبحان الله الكلاب الضالة تشوفهم تيمشيو مع دوك موالين لانكول، تابعين موالين الماحيه، ما كيفاش تتعرفوا معاهم، تولوا جلسوا حداهم وداك الشيء. والاخر تا هو ديك الكلب يلاه تبعو شي يومين تيبقى يدور معاه بشي مويكله وتيبقى يهضر عليه: لويزا لويزا جينا، لويزا جينا، بلاك بلاك جينا. ربيت هذا، ربيتو، دابا راه ما ياكل غير من يديا. وداك الكلب تا هو موسخ، تا هو شمكان، داك الكلب تابع من اللور: ازينا صافي ما تنبحيش. قلت لها ما تنبحيش، ما تنبحش. وهذا الكلب اللي قلت ليه اجي تيجي. وكنت انا مخبي ورا ديك الشجرة وتنصنت لهم مساكن وخدامين تيهضروا، ووصل بهم السكر الحد ديالو. والله واحد الهضرة كما قلت لكم واحد النهار، والله ما هما ما عرفت ما تيمش، كل واحد فيهم تيكب تيقول الاخر نتاع نخرج سكتنا سكتنا نهضر معاك. واحد مسكيت هو كل مرة تيقول مينا مصطفى، لا مالك يا صاحبي، نهضر معاك صاحبي. هكا هكا مساكن كاسين الليل كله وما هضره ولا شي موضوع عندهم، لسانهم تقال. كاين اللي تتقعد تيطيحوا، تيتقعد غير بززهم، تيتقعد تيقول لهم يجي شغل كنجع يجوك فيا. الله يعفو. تشوفهم مساكن بزاف حقيقة، دوك الناس خصهم يجمعوهم، خصهم يديهم شي بلاصة، خصهم يداويوهم، خصهم يوكلوهم، خصهم يشربوهم، خصهم يحيدوا لهم داكشي، ولكن ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، حيت هادو كاينين حتى في ميريكان، شفتهم انا حتى هما بحال هكا سكايريه، وحدين جالسين عندهم واحد البلاكه ديال الطوبيس، دوك الكراسة ديال الطوبيس جالسين، وجالسين تيشربوا، خدامين تيهضروا بميريكانيه. قلت هذوك بحال ديالنا هادو، كيف كيف، هادو ما عرفت شنو تيشربوا، هذوك ما عرفت شنو عندنا، راه عارفين اش تيشربوا. على اين قلت لك هذوك اللي باقيين الان تنشوفوهم بعد المدن تيبيعوا الماحيه وداك الشيء، اما الناس تيبيعوا دوك قليل داك الا كاين في البوادي اللي تيبيعوا داك الخمر الغير مرخص، يبيعوا الروج، تيبيعوا شي في البوادي، باقيين في البوادي هنا وهنا وهنا مفرقين. واحد الوقت راه كانوا في المدينه، كل مدينة فيها 10 12 واحد تيبيعوا رسميين، تيبيعوا رسميين تيبيعوا. على ايين الموضوع اللي بغينا ندخلوا ليه ديال الجريمة ديالنا اليوم عندها علاقة بهذا الشيء هذا. واحد السيد كان فلاح وكان لاباس عليه، كان صحيح، كان فايت دخل الحبس 2 مرات ولا 3 على الضرب والجرح، عرف شنو هو الحبس. كان بلي تيشرب الشراب وتيكمي الكيف، الوقت اللي كان الكيف هو اللي منتشر بزاف. رزق هذا السيد هذا، عجباتو صحته، عجبو فلوسو، ولا تيتاجر في المخدرات، اي تيبيع الكيف، ولا تيبيع الكيف في العروبيه. عنده واحد الدار في العروبية كبيره، عنده فيها الكوري ديال الغنام وديال البقار وداكشي، عنده الدجاج، عنده كل شيء، عنده مو، عنده اختو. اختو تزوجت، مشات فحالاتها، بقات مع مو. هو كان تيقول: انا ما نتزوج حتى شي وحده اللي غتكرفس ليا على الوالده. ما بغاتش يتزوج، ولكن كان عنده علاقات خارجه عن الصفوف كما تيقولوا، علاقة مع هادي مع هادي. ما تمو مشى تزوج، حيت هو لاباس عليه، عنده الفلاحة وعنده داك الشيء وعنده تيبيع الكيف، عنده داك المحل كبير وعنده البهيم، وهو عنده واحد الصحة كانت نافعة هذيك الصحة ديالو. والغريب في الامر، هاد البزناسه ديال هاد القرابة وهادو تيبيعوا الشراب في العروبية وداكشي، تيكونوا عنده شوية ديال، تيكونوا صحاح بعدا، تيكون صحيح، اي قابل للعراك والمدابزه والدفاع عن النفس وداك التخربيق، وتيكون حباس مدوز بحال هذا، كان فيه كل شيء. تزوج واحد البنت من ذاك الدوار ديالهم، باها لاباس عليه، باها لاباس عليه، باها لاباس عليه، باها تيعرف عليه، فلاح، راجل مزيان، تيفلح، راجل بدراعو. باها تيعرف بانه، كما قال لي واحد السيد من ذاك الدوار، قال لك راه كان با عارف وتيخربق في الكيف، واخا ان دارو كانت جات معزوله، المحل ديالو، المحطة ديالو كما تيقول العروبيه، كانت جات معزولة شويه، معزولة شي كريتوس داكشي، هو ساكن تما، عنده كل شيء ديالو. وهذاك خينا جوجو بنتو، وجات البنت عند داك السيد، تزوج بها، ولات مراتو، وبغاها لانها كانت بنت كما تيقولوا الناس، كانت جميلة وكانت حسنه وكانت من عائلة مزيانه. تزوج بها هذاك، تزوج بها، وكانت عنده واحد pick-up تيخدم بها الفلاحه، وكانت عنده واحد الطوموبيل هي اللي تيستعملها باش يهز الكيف، يجيبو من شي بلاصة من هنا لهنا ويجيب الشراب. كان تيبيع الكيف والشراب، وكان عنده واحد المخزن كبير، magasin كبير مصوبه هو، كراج كبير، داير فيه العلف البهايم، داير فيه التبن، ولكن تما كان داير الشراب وكان داير الكيف. السكنة ديالو تتجيب من هنا المدخل الرئيسي، وعنده واحد المدخل من اللور، المدخل من اللور تيشوف الكواره وتيشوف داك الشيء. هذوك اللي كانوا تيبيعوا ويشري معاهم، تيجيبوا ليه الكيف. كان بعض المرات يمشي هو يجيبو، بعض المرات تيجيبوا ليه دوك الجماله ديال الكيف، تيجيبوه ليه. وكان تيجيو عنده اللي تيشريو من عنده، تيجيو من الجهة ديال اللور، تيبيعوا ويشري. ما كتيقولش للمراة ديالو اشنو وقع ليها، ما اشنو وقع ليه، ما تيقولش لها شنو عنده تما، ما تيقولش لها تيبيع ويشري في الكيف، حتى تتسمع بعض المرات شي واحد تيعيط: وادريس، وادريس. تقول له: انا جاي. تتقول المراة: شنو بغى هذا؟ شي هضره عندي معاه وداك الشيء. ما بغاش يقول لها. ولكن المراة دارت واحد 5 شهور وهي تعيق بيه. قالت لي: انت اش تتبيع؟ قال لها: تنبيع الكيف. قالت له: وياك عندنا الزرع ديالنا وعندنا هذا وهذا. قال لي: ها هو تنبيع الكيف بها باش ندير لك الدب، غنديرو بالفلاحه، مرة الماء كاين، مرة الجفاف، باش غندير لك البهايم، باش غندير؟ غنبيع الكيف انا، وانا قاد براسي، انا راجل. المراة ما لقات ما دير، ما لقات ما تقول، واخا قالتها لباها، وتيقولها باها في واحد المحضر، تقول لك انا بنتي ما كانتش عارفه، من بعد بنتي عرفات، من بعد بنتي سولاتهم، من بعد قال بنتي: انا راني مبرعك بالداب وبدا بدا غير بهذا الشيء هذا، سدي فمك. وبنتها قالتها لي، وقلت لها: دبر راسك، راجلك هذاك. البنت سكتات، هو استمر في ذاك الشيء هذاك حتى لواحد المره. واحد المرة قال لها: انا راه الدنيا من ناحية الجدرميه راه الدنيا هانيه كاع، ما تخافي عليا، لان تما عندهم الدرك الملكي. قال لها: راه انا تنتهلا فيهم، ما تخافيش. شتي فلان اللي تيجي عندي انا، واحد خينا تيجي عنده، هذاك خينا كان مقدم وجراو عليه، كان مقدم وجراو عليه. قال لها: شتي داك اللي، وباقي تيسميو المقدم. قال لها: شتي داك المقدم؟ قالت لي: ايه. قال لي راه هو اللي تيجي يدي من عندي باش تندور معاهم، هو اللي تنخدمو انا، تنعطي الجدرميه، تنعطي للشيوخ، تنعطي للقايد، تنعطي. قال صحابيني انايا ما تنفرش كما تيقولوا هما، انا مفرش انايا، راه ما عندي اللي يجي يشدني واللي يجي يديني. السيدة تقت به ولات تشوف داكشي عادي، وبان راجلها راه قاد بداك الكيف اللي تيبيع وقاد بداك الشراب اللي تيبيع. ضربت معاه واحد العام، واحد النهار جاو عنده الدرك الملكي، جاو عنده، دخلوا عنده للدار على غفله، la brigade كامله. مشى عنده قال لهم bon انا غنمشي معكم. مشى عند المراة قال لي واحد الكلمة اللي هي مشهورة عليه ومعروفة عليه، قال لي راه غادي نغسل عظامي، غادي نغسل عظامي. كان حتى في واحد المحضر قال لي غادي نغسل عظامي. قالت لي شنو غتغسل عظامك؟ في غادي مع الجدارميه. قال لي وديما هذه عرفنا حنا البزناسه، مرة مرة تيديونا نغسلوا عظامنا. دخلوا الجدارميه هزوه. تتقول له وياك تتعطيهم؟ قلتي لي. قال صافي هاد الهضرة ما عندنا ما ندير بها، الصلاة على النبي. هزوه الجدارميه، هزو ديك السلعة اللي عنده، داوه قدموا للعداله. اما وصل الى علمهم انه تيبيع اما شي تعليمات وكيل الملك، اما شي شكاية شي طرف، اما شي واحد شد حتى البوسه الشراب ولا كيف قال لهم خديتو من عند فلان، ما عندهم ما يديروا ليه. داوه. هذاك اللي تيقول المقدم اللي كان تيعطي للجدرميه تيدور معاهم، واش هو كان تيدور معاهم صح؟ ماشي عشنا فيه حنايا، ولا كان تيكذب تيقول له راه صافي راه قالوا لي الدري يكون هاني وراه تيخشيها في جيبو. ويا ما ناس كانت تيلعبوا هذا اللعب هذا اللي هو لعب خطير، اللي دوك السماسره الكذابين، والسماسره كلهم كذابين، كلهم ماشي معقول، لا اللي كذاب لا اللي عنده الصح، كلشي ممنوع، كلشي ما خصوش يكون. راه كاين اللي تيقول لك انا عندي علاقة بالمحكمه وانا عندي القضاة في يدي وتنطلع ونهبط، هو غير خرباق. ها تيدخل المحكمة من هنا يخرج من لهيه، ولا يدخل يسلم على شي واحد ويخرج، وتيمشي عند الناس يقول لهم كونوا هاني انا وقفت معاهم وانا درت انا غنطلع. البارح عندك اسمع واحد السيد تيعاود على واحد خينا، انا كنت نعرفه ولكن ما كنتش عارف عليه هذا الشيء هذا. تيعاود عليه قال لي واحد تعرف فلان، انا واحد الاسم عطاني كنت تنعرفو، كان مع الكره وكان مع، قال لي ولد الحرام. قلت له علاش؟ قال لي راه كلاني وكلا واحد مجموعة ديال عباد الله. كيفاش كلاك؟ وقال لي هو كان عنده علاقة مع الناس ديال العمران، وكان تيخرج بقيعات من تما، دوك مال العمران تيدبروا لها بقاعي هو تيبيعهم لهم. وقال لي انا عطيته 8 المليون، كاين اللي عطاه 10، كاين اللي عطاه 12، كاين اللي عطاه 19، كاين اللي عطاه 20، وواحد المرة قال لي عطاتو 30 باش تيجيب بقاعي. قال لي في الاخر هرب كل شيء وزاد في حالته. قلت له هذا ما كان غير تهم العمران، كان تهم العمران. قال لي ولا العمران تيعطيه ولا بقى يعطاه لشي ناس. وقلت لك كان تعطوا البقايع، هذوك البقايع كنشراوهم وعاودوا فيهم البيع، واخا هما موظفين تما خداوهم بقى مزيانين وعاودوا فيهم. قال لك شوف لمن دير هذا الشيء هذا، عاود بيعو ودير ال commission ديالك. بحال هكا كاين بزاف الناس، كاين بزاف السماسره اللي تيدوروا تيكذبوا على عباد الله، مشيو قدام باب المحكمة وتيبقاو يطلقوا ودنهم على الناس. راه كاين واحد القاضي صديق ولكن خصك تقاد معاه، راه كاين واحد وكيل الملك بغا، هما سماسره. شحال من مرة تعيط لنا النيابة العامة تيعيطنا تنشدو شي وحدين وسط المحكمه، عيالات ورجال، ندير معاك ندير معاك، ردوا بالكم هذه القضيه، ردوا بالكم هذاك اللي تيقول غنصيفط ولدك للخارج، راه الفيزا غنجيبها لك كذا، راه كذوب. ردوا بالكم هذوك البنات اللي تقول راه غنمشي معاك، انا اريد الفلوس بعدا باش نقاد لك ديك l'assurance ديك معايا لتركيا، ودابا راه كاين السيد اللي بغى يدير السيد اللي كذا كذا. ردوا بالكم راه السماسره ما تيقضيو والو، تيديو فلوس الناس وتيكذبوا على الناس. وردوا بالكم من هذا الشيء. والقضية اللي فيها السمسار ما عندك ما دير بها، حتى السمسار كاع ديال الدور، سمسار الدور بغيت تشري شي دار وشي ارض، يكون شي سمسار معقول، يكون شي سمسار عنده مكتب وعنده سكرتاريه ومكلف وعنده مسؤولية. هذا المقدم كان تيقول ليه انا غندير الدرك الملكي، هو كان تيدي ولا ما كانش تيدي؟ وكون كان تيدي الدرك الملكي ما غيجوش الدرك الملكي، كون راه يداو خاوي، يجيو يديو خاوي، حقا يلاه معنا حقا عندك recherche، ما يديوش عامر. ولكن هو في المسطره داو عامر، داو الكيف، داو الشراب، داو كلشي. الدرك الملكي ديالو ديال القرية فين ساكن هو، ماشي جاو من جهة اخرى. مشى للحبس وتحكم بعامين، ومرتو بقات تتزورو. قال لمرتو خصك تكملي على الخدمة، الخدمة اللي كنت فيها كملي عليها. شنو غندير؟ قال لها كاين السيد اللي غيجيبك الكيف وغيجيبك الشراب، هو اللي كان تيجيب ليا، وبيع على راسك، ما كانش تيقرب لك. وداك المقدم قال لك عطيني شي حاجة عطيها ليه، راه هو اللي تيوصل عاوتاني الجدارميه وتيوصل القايد وتيوصل الشيخ وتيوصل كاع اللي تما حاكمين. وياك الجدارميه داوك، هما اللي داوك للحبس، ماشي شغلك، صافي عطيهم صافي. هذا هو اللعب، عندنا ما نديرو، مرة علينا مرة عليهم. السيد راه غيجي عندك. كان ديك الساعة الزيارات كما كان في السجن، كانت زيارات مباشره، انه المسجون تيجلس يتحدث كما بغى ويهضر كما بغى. حتى دابا كاين هذا الشيء، ولكن الحمد لله دابا ما بقاش اي واحد يجي عند المسجون، خصو يجي شي واحد من عائلته، خصو يجي مو ولا باه ولا خوه. ما بقاش الزيارة ديال البراني عند السجين، يقول شي واحد يلاه نمشيو نزوروه، كاع ما تصدق راسك ما كنتش مع عائلته المقربين هما اللي تيزوروا. وهذا الشيء داروا المدير ديال ادارة السجون السي التامك اللي تنحيي من هذا المنبر. فكرة مزيانه هذه هي، والقفه تحيدت، القفه تحيدت ديك الزيارة ديال البراني. ديك الساعة كان الوقت الزيارة كان تيمشي مع عطاها التعليمات، من بعد لاقاها مع السيد عنده، السيد اللي غيبقى يدفع ليها، جات هو في زيارة وتلاقاو بجوج، هضر معاه قال لي دفع ليها، دفع ليها السلعة وتحاسب معاه كيما كنتي تحاسب معايا وردني هانيه. كلف شي واحد من الدوار تما صاحبو، قال لي باش يحميها، يحميها الا كانت شي حاجة ولا شي وكذا وكذا، من شي وحدين اللي غيجيو يديو يهرفوا عليها كما تنقولوا، ويديو ليها الكيف فابور ويديو لها مثلا الشراب فابور. والسيدة بدات في هذا العمل، بدا تيجي عند هذاك السيد اللي تيفورني عليها، اللي تيفورني ليها الشراب والكيف، وبقى تيجيب ليها الكيف والشراب. واحد البنت، بنت عائله، واحد البنت من دارهم ما خاصهم حتى خير، واحد البنت زوينة وجميله، واحد البنت تزوجت على اساس غتبني اسره وغادي يكون عندها وليدات وغتكون بنت فلاحة وعامله فلاحية مع راجلها، مقابله بهيماتها، مقابله كذا كذا، حتى ولات هاي ما حتى البهايم الحمد لله ما كانتش والده، ما ولدتش معاه، ما حيدتها لراسها، ما حيدتها لدارهم، ما حيدتها الكيف اللي تما، ما حيدتها داك الدقان ديال الليل والنهار. في الليل تيجيو الناس، فلانه هاكي، فلانه هاكي، فلانه هاكي. وانا هنا تنعرف واحد خينا كان بزناس، الله يرحمه والله يرحم مراته، كما كان الحال شديناه هو ديناه الحبس، تبقى مراته، مراته غليظه، تنشدو مراته تتبقى بنته تبيع، تنشدو بنته تيولي ولدو يبيع، تشدو تيخرج هو من الحبس يولي يبيع، عندهم سلسلة في الدار. تنشدو هذا تتبقى مراته، تنشدو المراة الى راجلها باقي ما خرجش من الحبس تتبقى بنته تبيع، تنشدو الولد تيخرج هو من الحبس، السلسلة هذه. دابا هادشي اللي بغى يدير هو، من يكون في الحبس تكون المراة، من يكون مشدود المراة تبيع. وهنا غنقول لكم واحد الخرجه. كان عندنا واحد تيبيع الشراب، بزناس بكراب من هذا النوع، كان تيبيع الشراب. واحد المرة مشى للبلاد وبقات مرتو تتبيع. حنا صنا الخبر، قلنا هو راه سافر مرتو تتبيع، خصنا ندخلوا على المراة. دينا معنا واحد السيدة ماشي بوليسيه، غير من الشركة تتعاوننا، واحد البنت، واحد الشميكيره، ديناها معانا وهي تدق عليها في الليل وهي تقول لها وحنا مخبين. قالت لها ما بقاش، زعما هي اي واحد دق بغى الشراب وما بقاش. الاخرى قالت لها لا، انا راه فلانه. قالت لها شكون؟ قالت لها عيشه، عيشه، هاك اختي شدي عليا هذيك، هاك الله يرحم والديك. قالت لها شنو غنشد عليك؟ قالت لها وغير سخر صيفطها لك، انا عايشه بنت نسيبه الضاويه، شي وحده تسمع في الحومه. اخرى قالت لها بسم الله، حنا تنصنتو، حلت الباب، حنا دخلنا عليها شديناها، شديناها ديناها، دخلنا عليها زينا عليها الشراب، زينا داكشي، ديناها l'APJ. راجلها كان ذاك النهار جا، ما عرفت كيفاش ساق اخبار، وحنا كنا عارفين اني مسافر. هو يجي هز الجلابه ويدخل عندنا l'APJ، قالنا السلام عليكم. السلام. قال لها مالك علاش حل الباب؟ قالت لي انا راه، قالت لي وحده انا سميتي عيشه. قال لا ما تعرفوا لا تبيعوا ولا تشريوا عيشه. صافي اخويا طلقوا المراة. انا هو شوف التعامل كيفاش كان، انا راكم عارفيني انا تنبيع الشراب، هذه غير مرتي، ونيت داكشي درنا معاه الله، حيت مع معرفة client هز يلاه سيري انت في حالك، جلس انت الراجل كيف كيف، زعما حصلت المراة بقى الراجل تبع الدنيا. كانت مرخوفه بكري. على اين هاد السيدة كما قلت لكم بنت عائله، مراة واعيه، مراة ولات تتبيع حتى هي، ولا على الدقان في الليل، ولا دير ال guichet. شنو هي ال guichet؟ هي اللي تيديروا البزناسه، تيجيو الباب تيكون باب blindé ديال الحديد، تيحلوا واحد الشرجم ومنه تيبيعوا: ارى الفلوس، هاك الكيف، ارى الفلوس، هاك الكيف، ارى الفلوس، هاك الشراب، غير من داك الشرجم. كانت شي وحدين باقيين دايرنا، ولكن قليل قليل، وداك الشيء قليل بزاف، ما بقاش داك الشيء. على ايين، السيدة ولا تيجي عندها المقدم، المقدم باقي jeune، ولا تيجي عندها تيقول لها: اري القيد. ما تفكرتيش شحال هذيك، راه سول فيك، ديه وخرج في الحبس. تيجي عندها: اري الشيخ، الشيخ راه هضر معايا، قال لي ضرب عند هذيك، اري المخزني فلان فلاني، راه كان غيجي عندك، ما بغاش يجي عندك، لا اري الجدارميه، الجدارميه بغاو كذا كذا، اري، وتعطيها. الامور غدا وهي تتبيع وهي تتبيع. الراجل راه مضروب بعامين. واحد النهار في الليل جات عند الجدارمية هزا واحد الجنوية في يديها ودخلات وهي عامرة بالدم. دخلت عندهم، قالت لهم: انا جيت عندكم، انا قتلت المقدم. شكون المقدم؟ اللي تيتسخر لكم. كيفاش تيتسخر لينا؟ اللي تيجيب لكم فلوس اللي تنصيفط لكم، كان تيصيفط لكم راجلي. هنا مقدم هذا، المقدم داك اللي كان تيجيب لكم، مقدم تيجيب لنا. شنو عندك دابا انت بالضبط؟ انا قتلته، ها الجنويه. خداو لها الجنويه من يديها. ناضوا الجدرميه داك الليل، ركبوا معاها، مشاو، تيلقاو المقدم في بيت النعاس حيد حوايجو، فيه شي 20 ضربة. البنت كانت صحيحة، المقدم واخا كان باقي jeune كان ضعيف، قتلاتو قاتلة. لقاو جثة هامدة، كل الميات والدنيا عمرها ميات. في المحضر تيقولوا بان جات حفيانه، جات حفيانه ولابسه غير واحد الكسوة خفيفة ديال النعاس، وجات كلها دمايات. بنت، كما قال لي واحد الاخ اللي طالع على هذه القضية وعرفها، قال لي: اخي خراز، راك تتشوف في الافلام ديال الرعب، تتكون شي بنت زوينة بحال L'Exorciste ولا داك الافلام اللي دازو، ومن تتكون تدير الجرائم تيبينوا، تتولي الجمال ديالها تولي خلع، تتولي خايبه، تتولي خلع، ماشي تتولي خايبه، تتولي تخلع بداك الجمال ديالها. واحد الدري تيعاود في هولندا، مشى ضيف في هولندا، وصحابو بغا يضحكوا معاه، داو للسينما، شافوا واحد الفيلم ديال l'horreur، ديال الخلعه، ديال الخوف، ديال شي بنت مسكونة وداك الشيء وهذا وهذا، وجابوه في الليل ونعسوه. وسط الليل هو ناعس بوحدو في واحد البيت، جابوا واحد الهولندية هي من صديقه ديالهم، ووقفوها، لبسوها الابيض ووقفوها وداروا لها واحد البيت ديال الضوء هكا على وجهها وعينيها زرقين. السيد نغزوه، فاق فاق، تيشوف هذيك السيدة واقفه، وهذا هو يبقى يغوت واه وضرب الباب وهرب. ها هي الجمال ديالها. ولكن الجمال لما تتكون شي وحده جميلة بزاف، ولكن الا شعلتي الضوء ولقيتها واقفة لك حدا الفراش ديال هكا لابسه شي حاجه، راه غتشدك الخلعه، راه غتدخل عليك. الجمال تيولي يقول لك هذه عندها علاقة بجنون ولا عندها علاقة بشي تخربيق ولا شي حاجة ولا هذه. هاد السيدة قال لي من قتلاتو ولات في عينينا، قالت تنشوف فيها الخطر، تنشوف ذاك الوجه اللي كان زوين وكذا وكذا، تنشوف فيها بانه عمرها دمك بحال كلاتو، بحال وحش ولات. داوها الجدارميه، نوضوا صداع ذاك الليل، داروا المعاينه، هزوا الجثه، مشاو عندها تيتصنتوا لها اش قالت لهم. قالت لهم: من النهار اللي خلاه راجلي هو تيحشي لي الهضره، من النهار اللي خلاه راجلي، وراجلي تقريبا هو اللي خدام عليه، لانه ما عنده لا خدمة لا خدمه، عايش بداك الشيء اللي تنعطيوه، وهو تيجي عند راجلي تيقول لي: راه الجدارميه، راه كذا، راه كذا، راه كذا. واش تيعطيكم ولا ما تعطيكمش الله اعلم، وهادشي ما تيهمنيش. جا عندي اليوم في الليل، وجا عندي ولقى السلعة يلاه جاتني، يلاه جابها مول الطوموبيل. هو ما تيجي مول الطوموبيل تيعلم وتيكون واقف معنا. وجا عندي وقال لي: حلي عليا. وطليت عليه، حيت انا ما تنحلش عليه، تنهضر معاه في الليل غير من داك ال guichet. قال لي، هز واحد الكرتونه في يدو، هز واحد الكرتونه في يدو، وقال لي: ها هذه صيفطها واحد السيد، ما فيها شي شراب. غادي تدخليه لداخل. حلات ليه الباب، قالت لهم دخل لداخل، ودخل ومشى directement لبيت النعاس، هو عارف داري، وحطها وانا وراه تنشوف فيه. وقال لها وجبد ديك الجنويه، قال لها: شوفي، نقول لك حاجة وحده، انا تنبغيك وانا عييت ما نفسرك، ما بغيتيش، اما واما نقتلك. تتقول قالت لي: انا بلا ما تقتلني، بلا ما ندير حتى شي حاجه، انا اللي بغيت نديرها معك، ما تقتلنيش، ما تمسنيش. قال لها: وانا عييت وانا تنبغيك وانا كذا وانا كذا وانا كذا وانا هادي وانا. قالت لي: صافي. قالت لي: مثبتو وبقيت معاه وتنسير معاه وحيدت حوايجي وبقيت بهاد ال combinaison اللي لابسه، وقلت حيد حوايجك وحط ديك الجنويه، وخطفت الجنويه واتاكيتو وشديت الجنويه وبديت تنضربو في ما كان. وكانت بنت، تعرف بان بنت، واخا هي بنت عائلة مع الباديه، مع تماره، مع داكشي اللي ولات تتعرف ديك الهضرة ديال دوك المساخيط وتتعامل مع دوك المساخيط، ودخل راجلها فهاد الحريره اللي دارتها هو، ولات ما عندها واحد شوية ديال كيما نقولوا ديال التسلقيط وديال العفريت وداك وتاع الحراميات ولات فيها. وهجمت عليه وبقات عليه، بقات عليه تنعساتو، بقات تضربو. تيقول في ان في المحضر المعاينة 32 ضربه، منهم سبعة ضربات قاتله، اي ما حنتش عليه، ومشات بدمها ومشات موسى وغدا هزها مشات عند الدرك. لما جاو الدرك لقاو باقي عندها الكيف، باقي عندها الشراب، ما حيدت حتى حاجه، وقدموها بداك الشيء هذاك قدموها. وثابت بانه هجم عليها، وثابت بانه حاول، وثابت وثابت وثابت، ولكن ما عندوش الدفاع الشرعي، لان العلاقة اللي كانت بيناتهم ديال ديك المخدرات وداك الشراب وداك الشيء، العمل اللي كانت تدير، الحالة اللي كانت عليها، كيفاش قتلته، رغم كل شيء حنوا منها وعطاو 10 سنين، 10 سنين ديال الحبس. السيد مات. اليوم هضرت معكم على هذه القصة هذه باش تكون عبره، باش عرفتكم على القرابه، على موالين الشراب اللي تيبيعوا الشراب بدون رخصه، اللي تيبيعوه هاد الناس ديال الشراب بدون رخصه. حنا بغض النظر على موالين الكيف، حنا الكيف هاجمناه، حيدناه، وغنقنوه وغنديروا ليه. كون غير زرونا بهذا التقنين، كون غير زرونا بهذا التقنين ديال الكيف، وخرجنا قانون ديال الكيف، وكون غير درنا بحال اوروغواي، كون درنا في الكارو، كون درنا في الكارو بلا tabac، غيكون احسن من دوك الكينات ديال النعاس والكينات ديال باش يجي واحد le stress وداك الشيء، يكون احسن احسن، ان فيه شفاء، فيه شفاء. كون غير خلينا الكيف في السبسي، كون كاع ما تدخل عندنا الحشيش. كون غير خلينا الكيف اللي كنا تنهاجموه، تنحيدوه، قربنا نقضيو عليه، ما تدخلش لنا هاد المخدرات القويه، هاد المخدرات البيضاء، هاد المخدرات اللي خرجت على ولادنا دابا. وكان الناس كما كيف 70 عام و80 عام و90 عام وما اثرش عليهم. دول لقاو فيه الدواء وخدموه الدواء، دول لقاو ولا تيديروا كينات، دول خدموه كارو، كارو خدمته الاورجواي، حيدت كاع الكارو خلاته هو وصدق كاع في دوك الدول المجاورة للاورجواي ولا تيكميو بغاو الناس. ما عندنا ما نديرو، ماشي نقولوا غنحيدوا كل شيء، لا نمحيوه. حنا اللي ما درناش التقنين الكيف، ماشي تقنين الكيف، الحزب ما بغاش، هادو داروا، هادو داروا، بقينا واقفين مفرانين. كنا نكونوا دابا خدامين في هذه المعامل، خدامين. قالوا راه بداو، راه خدامه هذا. لا، خصو يكون بصفة رسميه، ناس يزرعوا الكيف ويخرجوا الكيف وتعطى l'hôpital وتعطى الادوية وتعطى كذا وتعطي الدم والكارو، ونبداو في هذه المشاريع هادو، نبداو فيهم علانيه، علانيه. وديك الساعة يبقى لنا بقى لينا ندوزو لهذا الجهه، ندوزو لهاد المخدرات البيضاء وهاد القويه، وندوزو لهاد الكينات، وندوزو بواحد l'attaque لهاد الجهة هذا، حيدوهم، لان هادوك تيدخلوا علينا من برا، تيدخلوا، نسدوا حدودنا ما يدخلوش. الشباب اللي كان تيكمل كيف ما خرجش في هاد العيب اللي خرج بهادو، هاد موالين الغبرة، هاد المساخيط، وهاد موالين القرقوبي اللي ما تسمع غير الروح الجناوه وكذا وكذا وكذا. وريني شي واحد كان تيكمل كيف هو الجنويه، تيكمل كيف وهز موس في الزنقة قد هاد موالين القرقوبي. ولكن مسكين كان تيكمي وجالس في الدرب، تلقى حاط شي كاس قهوة بحال هكا وشاد السبسي، يعني ما تيتحرك ما والو. خويا مصطفى، الله يحفظك اخويا، الله يبارك فيك، الدرب كله تيسلم عليه. امي الحاجة كي شوية رجيله؟ كي بقات شوية رجيله؟ والله يشافيك امي الحاجه. وتيبداو بداو من 7 ساعة هانيه. فين عمرهم داروا العيب مساكن موالين الكيفين. واحد النهار عاودت لكم، واحد المرة عاودنا لكم، حنا قربنا نكملوا هذه الحلقة هذه، مشينا نجيبوا واحد خينا تيبيع الكيف، كان في واحد العروبيه، كان في واحد كريتوس وداك الشيء، ومشينا غادي نجيبوه وحنا تلفنا المحل ديالو، لان دوك الدوار نفرق، واحد هنا واحد هنا. لقينا واحد الراجل ديال البيكالا، حنا اربعه، وكاين 4000 bleu jeans، ما باينينش بوليس. واحد الراجل قادم، كان الرمل وديك كريتوس دافع البيكالا. حنا نسولو، قلنا ليه: شريف، فين غادي؟ غادي لذاك الدوار. قلنا ليه: ساكن تما؟ قلنا ليه: ايه. قلنا: تعرف واحد خينا تيبيع الكيف تما سميتو فلان؟ قال لنا: ولا انتم اش تديروا؟ انا بغيتو؟ قلنا لي: بغينا الكيف، حنا خدام في واحد الشركة ديال العود هنا، كانت واحد الشركة تما تترسل العود داكشي، حنا شفناها في الطريق. قلنا لي: تنخدموا في واحد الشركه، كاين. قلنا لي: تقطعنا وكذا وبغينا كيف. لا كاين. هو يدور فيا انا ويقول لي، هذوك الدراري كانوا صغار مني شويه، هو يقول لي: وانت هو مول الكيف؟ الله يبارك فيك، انت هو اللي تتكمل الكيف؟ قلت ليه: اه تنكمل الكيف. قال لي: مازال هاد الدراري تتكمل الحشيش انتوما. قلت له: لا، هما بعض ما تكملوا الكيف، ولكن انا مبلي بالكيف. تندوخ فيه ويقول لي: وبلاتي. قال لي: وبلاتي بلاتي نعطيك بلاتي، بلاتي لي مقطوعة ولد عمي. وجا واحد الشجرة وقف بيكالا وجبد الكيف، بقى يعطيني، وانا بديت عرفتي ما لقيت كي ندير، نقول ليه بوليس، بديت تنكمي وتندور راسي. ايوا تنقول ليه: مسوش شويه. تيقول لي: لا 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 لا، انا في الطابة قالت طابة ناقصه شويه، زعما راني كيف ديك. وعطاني، تبقاو غادي عاوتاني، تيوقف مع غاديك الدوار بعيد، تيبقى يعطيني مرة مرة تعطي دوك الدراري. وعطاني شي اربعة ديال السقوفه وكميتهم، وعرفتي وقلبي دخلت لي المحنه، كنت غنقول ليه: اخو راه حنا بوليس، كنت غنقول لي غا بقينا غاديين معاه. وشد مسكين واحد شوية دار في قال لي: وهاك باش تلقى الطريق، راه هو مول الكيف. ومشينا دخلنا على ذاك مول الكيف وشدينا وديك الروينه. والوقت اللي خارجين من ذاك مول الكيف عيطنا الطوموبيل وجاو الطوموبيل داكشي، كنا غاديين وغاديين به، وذاك مول البيكالا كيبقى تيدير فينا واحد الراس، حتى الراس وبقى غادي يدافع. قلت له: شريف، والله يعاون. عرفتي ما جاوبنيش، فجاوب ما بغيتش نقول له الله يرحم والديك، قلت له: الله يعاون، ما جاوبنيش. دابا غيقول: والله حرام، هاد البوليس هادو حراميين. وتبوقت انا، والله العظيم بوقت. هو واحد النهار كنت خربق ليا النعاس، ما بقيتش، بقى عندي واحد النعاس مقلوب، نفيق في 2 الليل، نفيق في 3، نفيق دين نعاس، وليت نقلب على الصباح. ومشيت عند واحد الطبيب، وكان ذاك الطبيب الله يرحمه كان في الرباط، كان بروفيسور، كان à la hauteur. قلت له: هذا النعاس خربق لي. قال لي: ما نعطيك لا كينه لا والو، تعرف شي واحد تيكمل كيف؟ قلت لي: ايه. قال لك: كاين، ما مزيانش لك، سير. قال لي: عمرك شي كارو الكيف وكمي واحد اليومين غادي ديك النعاس. قال: عندنا واحد عساس تنعرفو تيكمل كيف. عطيته واحد شي 50 درهم، قلت له: عرفتي اش غدير؟ واحد اليومين بقى تعطيني شي كوروات ديال الكيف. كان ديك الساعة تنكمي غير الكارو عادي، وكميت تنعطيني الكيف، تنعمر كارو تنكميه، والله العظيم تقاد ديال النعاس. علاش؟ دابا بزاف الناس مثلا عندهم des surmenage، des stress، بعض الحوايج بزاف، ولا تيميلوا الكيف، مع انه ممنوع، مع انه البوليس تيشدوا مالي، مع انه ولكن انا ماشي تنشجع عليه، ولكن احسن لينا من هذا الشيء اللي ولا دابا، هذا الوسخ اللي ولا دابا اللي فيه غير القتل والجرائم وداك الشيء. شوفوا هذه القصة اللي عاودت لكم، راه دخلت معكم فيها بزاف ومشينا بعيد وهضرنا حتى بعض الاسرار ما خصناش نقولوها، وقلت راه شي حاجة ما كنتش نقولها. واحد النهار هضرت على المعجون، وواحد خينا عنده واحد القناة راه معروف، قال لي: ما عبد القادر خراز راه تياكل المعجون ديما عينيه طايحين. دابا اليوم هضرت على الكيف، قلت فايت كميت الكيف وفايت دير غير راه ديما تيكمي الكيف. كمينه واحد، ماشي كمينه، كمينة في شي مناسبات داكشي، وديك السده السبسي، وتيبقى داك اللي تيكمل الكيف تيهضر مع السبسي بالحركات. تيقول جاو داو تما، جا السيد قال لي: تفضل. جا السيد حتى تيشوفوا البوليس تيدير، تدخل شي قهوه، شاد السبسي تيدير ليه، تيبقى يشوف التلفزيون. تيضحكوني لما تكون داخل شي قهوة كنت تكمل كيف تتكون الكره خدام تيكمل، تيزعل، تيلقى البوليس تيدير، تيبقى يشوف التلفزيون. تقول: السلام السلام، تتفرج كره خويا؟ ها شكون هادو اللاعبين؟ نعم، شكون اللاعبين؟ الكره هادو، شكون هذا الفريق؟ هو كما كان تيشوف التلفزيون كان حاضر السلسله، فريق ديال الخليج هادو. اللي تيكمل كيف الله يعفو عليه، ونطلبوا من الله يقنوه يقنوه باش تحل هذا المشكل. والسلام عليكم ورحمة الله.